Başlarını. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة شوفوا. Put it down on table, put it. Lay down, lay down. Jamais صارت لكم هذه؟ نحكي مع الجزارين، ها جزارين من داك تخرج خروف يعجبك تقول الله غير هذا ما شاء الله نديه ليا. هذا وصلت له خونا célibataire. So you wanna take it on? ها؟ Come on, take it. عجبه قال لك نديه كامل، tellement عجبه. شو الله يبارك. السلعه السلعه، شوف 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 شوف. Wait, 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 wait. No, just let me show them the leg. Look to the back. Hey, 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 hey. حلال HMC certified. ما زيدوش تعاودوا لنا. شوف ما شاء الله. شوف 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 شوف. بطرطيق. بطرطيق. Chop it up, chop it up. شوف شوف. Open it, open it on. شوف هذا spring lamb، هذه اللحمه تاع الربيع. بس تاخذه؟ انجليزي ليش حشرت عربي؟ تاخذه؟ يلا وزنه. خلاص وده. هذه تصير عند جزارين والله غير. شوف الجزار يفهمني. اروح اصلي؟ روح صلي. That's nice. I love it. I love it. شوف جماعة، حكاية حكايتها احنا الجزارين ماشي غير نخدموا في اللحم، نعشقوا في اللحم، نعشقوا في اللحم. تسمى من ذاك راك تقطع الواحد تعجبك البياسة، تعجبك البياسة، من بعد تقول اوه نديها انايا. هكذا صارت بخونا، ودرك اللي يجي يقول لك اعطيها وليد. ها وداه. Keep it for وليد, yeah? Both of them. He wants it all, yeah. هكذا يا جماعة، فاصل ولا نعود. شوف سلعة، شوف هادو تاع الربيع، هادو في عمرهم 3 شهور 4 شهور، 19 20 كيلو. Spring lamb، هذا هو اللي اسمه في الانجليزي spring lamb. فاصل ولا نعود. سلام.